النهاردة هناخد الجزء الخامس والأخير من المستوى الأول لأفعال الحركة. المحاضرة دي بالذات مهمة جدا جدا جدا، عشان أنا مجمع لك فيها كل الأمثلة والكلمات اللي أنت ممكن تسمعها أو أنت حتى ممكن تقولها أو تشوفها أو تقراها اللي ليها علاقة بأفعال الحركة. المحاضرة دي هنتكلم فيها عن الاستخدامات الغير مباشرة. يعني مثلا انت قلت يا، هكتب يا يدو في مجازين اختصار انا رايح للمحل. تمام، اذا ده معنى مباشر لفعل الحركة اللي انا استخدمته، انا رايح للمحل. ولكن في حاجات مثلا حتى بالعربي نقول الوقت بيجري، او المطر بينزل، وغيره من الأمثلة اللي احنا بنستخدم فيها أفعال الحركة ولكن بطريقة غير مباشرة. فأنا جمعت لك كل الأفعال وكل الاستخدامات: كوباية شاي، فنجان قهوة، آيس كوفي، اللي انت عايز تشربه اشربه او شربيه. بس ركز معايا قوي عشان بجد المحاضرة دي بالذات هتوفر وقت كتير قوي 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 قوي. يلا نبدأ. طيب، التي وخديد. اول حاجة كتبها لك общественный ترانسبورت، يعني المواصلات العامة. افتوبوس اديوت شكول، معنى كده ان الباص بيروح المدرسة. يعني انت مثلا دلوقتي ايه، واقف في الشارع وبتوقف راجل كبير في السن بتقول له لو سمحت يا حاج قول لي هو الباص اللي هناك ده بيروح فين؟ الباص بيروح. نفس الكلام في الروسي، افتوبوس اديوت شكول، الباص رايح للمدرسة. او بويزد خودت براسبيسانيو، اللي هو مثلا القطر ده هيتحرك على ميعاده او بيتحرك عموما في ميعاده. خودت براسبيسانيو معناها ان هو على طول في ميعاده بيتحرك. طيب نكمل. التي دوشت او سنيك. لو احنا هنقول اديوت سنيك او اديوت دوشت، مثال: تشرا تسيل الدين شول دوشت، امبارح المطر نزل طول اليوم. طب احنا ليه بنستخدم التي مع المطر والتلج؟ ليه مش بنستخدم خديد؟ يعني انا مثلا ليه ما قلتش تشرا تسيل الدين خديل دوشت مثلا؟ ليه ده غلط؟ اقول لك انا على حاجه. دلوقتي دي غيوم ودي الارض، هو نازل كده في اتجاه واحد، صح كده؟ ما فيش مطر بينزل وبيطلع تاني. طيب، فبالتالي انا استخدمت الفعل في اتجاه واحد اللي هو التي. نفس الكلام كلمة سنيك قياسا على دوشت. تمام. تاني حاجة، لو انت عايز تقول الدنيا ماشية، انا بقول لك ايه يا اسطى صباح الفل، ايه الدنيا عامل ايه؟ طبعا انا مش داخل اسال عليك، انا داخل عايز مصلحة، بس لو كان بقول لك ايه يا اسطى عامل ايه، فانت عايز تقول الدنيا ماشية идиот. привет, как идет работа. الشغل ماشي ازاي؟ انت بتقول отлично. а как идут твои дела؟ تمام. طيب وانت عامل ايه؟ как идут твои дела مش معنى كده ان حالك ماشي بيتحرك، لا، معنى كده اللي هو انت حالك عامل ايه بقى. دي هتترجم بيه التي. как идет работа، как идет отдых، الصيف بتاعك عامل ايه مثلا، او الاستراحة. как идут твои дела، как идет مثلا تبي انت تصير الجبنه دي مثلا، او البرودكت ده او الحاجه دي، ده اللي جه في بالي. يعني محدش ليه يقول انت اخترت الكلمه دي عامله معاك ايه. تمام. فاحنا لو عايزين نسال عن حال او اخبارك انت، اخبار حاجه انت بتعملها، ممكن نستخدم برضو التي. نكمل. زيموي فراسي تشاستا اديوت سنيك، ده المثال اللي هو له علاقه بكلمه دوشت. احنا قلنا يا اما التي في المضارع او المستقبل او الماضي على حسب، بس مش هنستخدم خديد. لو مثلا حاجة في الماضي هنقول مثلا تشرا شردوشت، تشاستا إديوت سنيك. ما احنا حتى قلنا تشاستا، ما قلناش يعني تشاستا بتدل على التكرار، ومع ذلك خدنا التي.
عشان خديت قلنا ما ينفعش، ما فيش مطر بيطلع وينزل. تمام. ولو مثلا في المستقبل زافتر بودت التي دوشت او زافتر ابيشاي دوشت، يعني بكره ممكن يكون في مطر. نكمل. نسليدوشي نديل في كينو بودت التي نوفي فيلم. معنى كده ان هو برضو معناها هيكون موجود، هيتعرض بودت التي. الكلمة دي بتتكلم كتير جدا. اشتوي سيفودني اديوت في كينو، مش معنى كده مين اللي راح للسينما، ايه اللي شغال هناك، ايه اللي بيتعرض هناك. يعني هنا معناها شغال، سنكتب هنا شغال او يعرض هناك. تمام. طيب ايه كلمات تانية ممكن نستخدم معاها التي؟ ممكن نقول اوروك، حصة شغالة، اوروك اديوت. فيلم، الفيلم شغال، فيلم اديوت. كانسيرت، الكانسيرت شغال، كانسيرت اديوت حفلة. تمام. اكزامن، امتحان، الامتحان شغال، اكزامن اديوت. كونفرنسيا، كونفرنسيا اديوت برضو. تمام. زائد كلمة كونفرنسيا اي حاجة تدل على تجمع ناس، سواء التجمع ده كان علمي او ترفيهي، مثلا فيتشيرينكا، سابرانيا، ميتينج، ستريتشا، ديمونستراتسيا. كل الكلمات دي معناها تجمع، ممكن يكون علمي او دراسي او ترفيهي. كل ده ممكن نستخدم معاه فعل التي بمعنى ان هو ايه، شغال او ماشي. فوتبولني ماتش مثلا، ماتش الكوره. سيفودنيا، بلاش سيفودنيا، ممكن نقول سيتشاس اديوت فوتبولني ماتش. اجراية مثلا ليفربول اي ريال مثلا. دلوقتي مثلا في ماتش شغال بيلعب ليفربول وريال مدريد. تمام، كمثال يعني. تمام. Na конференции речь шла о проблемах экологии. ريتش شلا الجملة دي حلوة قوي في المحادثات، هتفيدكم جامد. اللي هو الكلام على ايه، الكلام على ايه. ريتش شلا ا بروبليمخ، على ايه؟ طبعا هنا اكوم اتشوم البريدلوجني باديش الحالة رقم 6. ريتش شلا ا بروبليمخ ايكولوجي. فانت لو انت عايز تقول الكلام على ايه ممكن تقول اتشوم ريتش. طبعا كلمة الكلام على ايه على فكرة تنفع في معنى بوزيتيف وتنفع في معنى نيجاتيف. لو معنى بوزيتيف انت مش فاهم وعايز تفهم فتقول يعني بونن اتشوم ريتش. وتنفع بمعنى نيجاتيف لو انت بقى حد رخم عليك او قال لك كلام مش حلو، وانت اللي هو ايه اللي انت بتقوله ده، وانت بتقول ايه يا عم الحاج، انت عايز تقول ايه اصلا، فاهم؟ اللي هو السنة اللي هي بعدها بتيجي بقى ايه، سيمفونيات دي. فانت هتقول ايه، اتشوم ريتش بعد كده تشرح بقى اتوم شتو وتشرح، او اكوم عن مين الكلام. تمام. هنا برضه هنستخدم التي. طيب نكمل. كلمة رازجافور غير كلمة ريتش برضه. اتشوم اديوت رازجافور، اتشوم اديوت ريتش. كلمة ريتش ورازجافور قريبين من بعض جدا. الفرق ما بينهم في المعنى عشان لو حد مش عارف. ريتش الكلام بشكل عمومي، يعني اي حاجة اسمها ريتش. تمام. رازجافور معناه حوار عموما. رازجافور حوار او كلام بخصوص موضوع معين. رازجافور كلام بخصوص موضوع معين. ريتش اوسع في المعنى، كلام بشكل عموما. تمام. والاتنين بياخدوا ايه، التي. نكمل. اتتشسي استجداء ادود توتشنا. اتتشسي استجداء ادود توتشنا، ساعات دي على طول في ميعادها. ما يتشسي ادود توتشنا معناه كده ان الساعة بتاعتي مظبوطة، ساعتي مظبوطة. فغير تشيلسي قياسا على الوقت او الزمن ممكن نقول فريميا، ممكن نقول جودي. تمام. ممكن نقول مثلا ايه، جودي ادوت بويسترا، السنين بتعدي بسرعة. تمام. когда ждёшь время идёт так медленно، يعني وانت بتنتظر اي حاجة الوقت بيروح ايه، بيعدي ببطء. والله ودي حقيقة فعلا. когда ждёшь время идёт так медленно. وممكن برضو غير التي نستخدم بجيت او لتيت مع كلمات الوقت بالذات، على اساس ان احنا بنقول ايه،
ياه ده الوقت بيطير، ياه ده الاسبوع ده ايه اختفى ما طرش. بنقولها كتير. فريميا لتيت الوقت بيجري، جود لتيات السنين بتجري او بتطير. تمام. اهو اتنين صحاب واقفين، فواحدة بتقول لصاحبتها это твой сын как быстро бежит время. ايه ده ابنك؟ يا دلوقتي بيعدي بسرعة قوي. طبعا هي عارفة اساسا من زمان ان هي حامل بس بتستعبط، ولدت كمان ما راحتش تزورها. ده فريميا ليتيت، ايوه الوقت بيجري. تمام. نعدي. لو اتكلمنا عن الهدوم والاكسسوارز والحاجات اللي لها علاقة بالشكل العام، وحابين نعمل مجاملة كومبلمنت لحد سواء راجل او ست، عايزين نقول مثلا القميص ده حلو عليك، او نقول لها الفستان ده شيك عليكي، او تسريحة الشعر، او الاكسسوارز اللي انت لابساها، او الشوز ايا كان يعني. فبنقول برضو فعل التي هنا بمعنى مناسب او لائق. مثلا تعالوا نشوف المثال، انا لسه هجود. طيب тебе очень идет это платье. тебе очень идет это платье. спасибо. هو بيقول لها الفستان ده حلو قوي عليكي، او جميل او مناسب قوي عليكي. فبيقول لها очень идет тебе. بقى لو مثلا كمان مثال من الست للراجل، ممكن تقول له тебе очень идет مثلا это желтая рубашка. انا اول مره اشوف واحد جاي ديت بقميص اصفر. тебе очень идет это желтая рубашка. تمام. تمام. خلصنا كده احنا مع فعل التي. طبعا احنا مقلناش كل حاجه، بس احنا قلنا 90% من الحاجات اللي انتوا اكيد سمعتوها قبل كده كتير. في حاجات فهمتوها، في حاجات خمنتوها، في حاجات كانت صعبه شويه الى اخره يعني. تعالوا بقى ننط على الفعل اللي بعد كده، فعل فيستي. فيستي معنى فيستي احنا في العادي ان هو ايه، ياخد حد من ايده يوديه مكان، يوصل او يرافق لو هنقولها بالعربيه الفصحى يعني، او قريب منها، عشان انا بصراحه ما بعرفش عربي قوي كعربيه فصحى. تمام، بس بحاول اوصل المعنى. طيب احنا هنا معناها يقوم بي، يقوم بي او يقود، يقود او يكون مسؤول عن، يكون مسؤول عن. مثلا فيستي سليدفانيا. سليدفانيا معناها نوع من انواع الاستكشاف او التجربه، زي اكسبيرمنت مثلا. سليدفانيا. فيستي رازجافور يقود الحديث. فيستي ليكسيو يشرح او يقود المحاضره. فيستي اوروك يشرح الدرس، زي ما انا مثلا ياس تشاس يدو اوروك، انا دلوقتي بشرح او بقود او بعمل الحصه او المحاضره اللي انا قاعد بشرحها لكم دي. تمام. طيب عندنا الدكتور الطيب الجميل ده اللي بيتكلم بس عن انجازاته في كل المحاضرات. профессор каждый день ведет лекции в этом университете. профессор каждый день كل يوم ведет يقوم ب يقود лекции محاضرات в этом университете في هذه الجامعة. где в этом университете предложенный بديش 5. تمام. فاديت. فاديت معناها برضو يوصل حد زي الفعل اللي فات، بس ده NSV. فلو احنا استخدمنا فاديت غير ان هو يوصل او يرافق او يقود حد، معناها فاديت ماشينو، معناها ان هو يسوق العربية او يقود السيارة. يا فاجو ماشينو وجيت ديسيتليت، يقود السيارة كمعرفة، اللي هو انا بعرف اسوق، اللي هو يا أميو فاديت، أنا بعرف أسوق يا أميو فاديت. أو يا فاجو ماشينو وجيب 12 ليت مثلا، فوسم سيم 10 ليت أيا كان، اللي هو أنا بسوق بقالي 10 سنين. تمام. أو برضو اتكلمنا عن الترانسبورت، مثلا يا فاجو متاتسيكل، يا فاجو فيلاسيبيد، يا فاجو بويزد. نكذب شوية بقى، يا فاجو سمالوت، يا فاجو كرابل مثلا الى اخره. تمام. نسيت معناه في العادي يشيل حاجه على رجله، يعني مثلا يا نسو ده لو نسيتي المصدر، او يا نشو لو نسيت هو المصدر.
يانا شو مثلا كاش دين سابوي موي تليفون ايباد. انا كل يوم باخد معايا التليفون بتاعي والايباد مثلا وانا رايح الشغل. يدونا رابوتو مثلا او سابيرايسنا رابوتو ايا كان. ده اللي هو انا من الاخر شايل حاجه معايا ورايح بيها لمكان معين. تمام. ولكن لو استخدمناه في معنى غير مباشر زي ما في الفيديو ده، هنتكلم ان هو لابس يا نشو مثلا مايكو. معنى كده انا لابس تيشيرت. تمام. انا لابس تيشيرت يا نشو مايكو. تعالوا نشوف الامثله. ليزا لبست نسيت جينسي. معنى كده ان ليزا بتحب تلبس البناطيل الجينز. هنا معناها لابس. تمام. او نشوف مثلا اتت اونيفرسيتيت نوست ايميا لما نصبه. هنا ده تاني استخدام لنسيت بمعنى يحمل اسم. مثلا نقول صين نوست فاميليو سويفو أتسا. الولد بيحمل اسم عيلة والده أبوه. يعني هو الموضوع تحس ان هو حمد هلال في نفسه. طب ما ده طبيعي، بس انا بحاول اوصل المعنى فمعلش استحملوني. فهنا يحمل معنى. والمثال اللي قبل كده اللي هو يلبس يانا شو تي نوسش انا نوست الى اخره. ممكن نقول مثلا مي نوسم كورتكي وخلودنا فريميا او زيموي. احنا بنلبس جواكت في الوقت الساقع او في الشتاء. تمام. فنسيت ايميا او فاميليا غيره. فيستي معناها ان هو يوصل حد بالعربية او يوصل حاجة عموما عن طريق وسيلة مواصلات. ولكن هنا بمعنى حالفه الحظ. يا سلام، حالفه الحظ. مني استجداف زيوت. مني استجداف زيوت انا دايما بيحالفني الحظ او انا محظوظ. يا ابيات فيجرال فلاتريو. انا كمان مرة كسبت في اليانصيب. لاتريه ده اللي هو اليانصيب. تمام. انا حالفني الحظ كسبت كمان مرة في اليانصيب. نسيت برضو ينفع بمعنى دي احنا اتكلمنا عليها تبير. انا نوست مليون موشة. هي دلوقتي حاملة ليه او هتشيل الاسم عيلة زوجها. بالمناسبة الكلام ده مش في مصر، الكلام ده موجود في روسيا. على فكرة في دول أوروبية كتير، مش عارف بالظبط فين، بس يعني أغلب الدول الأوروبية عندها الموضوع ده. الست اللي لما بتتزوج بتاخد اسم عيلة زوجها وبتتنازل عن اسم عيلة والدها. نكمل. بس بقى هنقف شوية وناخد بريك لو انتوا تعبتوا، او يلا نكمل مرة واحدة. فاضل حاجات بسيطة هي بس الأمثلة. براكتيكا تدريب. يلا. سماتري أبيات إديوت دوشت. إديوت. تمام. ولا نسيوت ولا فيديوت. يلا نكمل. تبيتاك إديوت روزا بتسويت. قد إيه اللون الروزا عليكي حلو أو مناسب. تبيتاك إديوت روزا بتسويت. إديوت بمعنى مناسب. مني ني فيزيوت يا بتري الرابوتو. أنا مش محظوظ، أنا خسرت إيه شغلي. فيستي هنا بمعنى محظوظ. مني فيزيوت بالمناسبة صح. 30 ثانية نقف دقيقة واحدة. لا اقعدوا. فيزيوت كامو دات نيباديش. تمام. فيزيوت كامو دات نيباديش. مني فيزيوت تيبي فيزيوت إيم فيزيوت نام يمو يه وهكذا. تمام. دات نيباديش بتنسوش. طيب. تيخا إديوت إكزامن. الامتحان شغال بمعنى شغال. تيخا إديوت إكزامن. نكمل. مني وجيت ريتست جودي. أنا أوريدي عندي 30 سنة. جودي ليتيات ولا خوديت ولا نسوت. طبعا ليتيات. الوقت بيعدي بسرعة جدا. تاك بويسترا. جودي ليتيات تاك بويسترا. بعد كده أنتون وتشيتسا. أنتون بيتعلم يعمل إيه؟ فاديت ماشينو. بيتعلم يسوق العربية. جميل.
وبكده سادتي انساتي سادتي، او زي ما بيقولوها، احنا خلصنا المستوى الاول من افعال الحركة. المستوى كان 5 فيديوهات، الفيديو تقريبا كان 20 دقيقة، يعني حوالي ساعة ونص. بجد والله العظيم الفيديوهات دي مجمعة معلومات مهمة جدا وكتيرة، فمش محتاجين تدوروا على حاجة. اتفرجوا عليهم كلهم للآخر، اكتبوا أي نوتس ممكن تنسوها. لو في أي حاجة بالنسبة لكم مش واضحة أو مش مشروحة للآخر، أو انتم حاسين انتم مش فاهمينها، قولولي احنا مش فاهمين الحاجة دي وأنا هشرحها تاني. بس بعد ما تخلصوا ال5 أجزاء قولولي، هنحل عليهم تمارين هبعتها لكم. لو ما بعتهاش وهنصحح بعد كده إن شاء الله، هندخل على الجزء التاني أو الليفل التاني من أفعال الحركة. هناك هندرس بقى إمتى أقول بايتي بريتي دايتي بدايتي بريتي، كل الحاجات دي. وبعد كده هندخل على أفعال تانية زي مثلا جنيات أوجنات بريجنات وغيره. يعني هنخش على حاجات تانية برضو أصعب، بس برضو مهمة. بغض النظر مش عايز اطول عليكم كتير، انتوا خلاص اكيد زهقتوا مني، وانا بصراحة عايز اقوم اشوف انا عايز اعمل ايه. فبس كفاية كده، اشوفكم ان شاء الله في الجزء التاني. شكرا، السلام عليكم، جزاكم الله كل خير.